بعد أن ظلت عالقة لمدة تزيد على قرن أعلى شلالات نياجرا، تحركت السفينة أمتارا عدة بسبب الأحوال الجوية السيئة. وقال جيم هيل من شركة نياجرا باركس: أننا نظن أن السفينة تقدمت 50 مترا مقارنة بموقعها الأساسي، مشيرا إلى أن السفينة انقلبت إلى جانبها. وذكرت وسائل إعلام محلية أن الأمطار والرياح العاتية في المنطقة تسببت بهذه الحركة. وتحمل السفينة اسم آيرون سكو، وهي أحد المعالم الشهيرة في شلالات نياجرا بعدما علقت في الصخور من الجانب الكندي عام 1918 على بعد 600 متر من انحدار الشلالات إثر عملية قطر.